مساء الخير مشاهدينا، أهلا بكم معنا إلى هذه الحلقة الجديدة من بصراحة نتحدث فيها اليوم عن العراق. فبعد أكثر من عقد من الزمن على سقوط صدام حسين، ما زال العراق يبحث عن طريق نحو الاستقرار. وربما لم يشهد التاريخ العربي الحديث بلدا عانى كما عانى العراق. حروب خارجية، حصار دولي، غزو مسلح تبعه انتشار للجماعات المسلحة ليدخل العراق دائرة النار التي لم يتمكن من الخروج منها بعد. ضيفنا هذه الحلقة لا يتحدث كثيرا إلى الإعلام، لكنه عندما يقرر الحديث فإنه يتحدث بصراحة. متابع لأحوال بلاده، شأنه شأن كل العراقيين، لكن سمحت له الظروف أحيانا ألا يكون مجرد متابع بل مشارك أيضا في صنعها. وحدة العراق وعروبته يشغلان اهتمامه، ويؤكد أن الوطن هو الهدف الأول وهو الهدف الأخير. معكم اليوم ومعنا في هذه الحلقة من بصراحة السيد خميس الخنجر، الأمين العام للمشروع العربي في العراق. أهلا بكم، أهلا بك معنا شيخ خميس في هذه الحلقة من بصراحة. شيخ خميس، اليوم الكل مشغول بمشروع القرار فقط لمواكبة الحدث، مشروع القرار الذي عرض في الكونغرس الأمريكي والذي يسمح للأمريكان بتسليح المكون السني في العراق والمكون الكردي باستقلالية عن الحكومة المركزية والتعامل معهم وكأنهم دولة مستقلة. طبعا مجلس النواب العراقي رفض، وزارة الخارجية العراقية رفضت. العنوان العريض هو الخوف من أنه هذا يعني تفتيت العراق، إطلاق الطلقة الأخيرة، ربما طلقة الرحمة، لا أعرف، أنت بتخبرنا، على جسد عراقي واحد، على وحدة العراق. ما رأيكم أنتم في مشروع القرار وربما في ردة الفعل على هذا المشروع حتى الساعة؟ شكرا جزيلا لك ولمشاهدي قناة سكاي نيوز العربية. الحقيقة الضجة التي واكبت القرار الأمريكي أنا أعتقد أعطت أكبر من حجمه بكثير. مشروع القرار حتى مشروع القرار هذا لا زال مشروع، وهو في أعتقد في رسالة داخلية داخل الولايات المتحدة الأمريكية بين الحزب الديمقراطي والحزب الجمهوري لها علاقة بموضوع الاتفاق النووي مع إيران وضغط على السيد أوباما وحكومته. وبالتالي هذا المشروع هو من الصعب تطبيقه، وأنا لا أعتقد أن في هذا المشروع شيء يمس وحدة العراق أو يعرض وحدة العراق للخطر. الحقيقة اليوم احنا حتى نشخص بدقيقة واضحة للجمهور، اليوم العراق هو مقسم. اليوم العراق فعليا مقسم فعليا. اليوم في منطقة هي خاضعة للأخوة الكرد وتحميها البيشمركة الكردية بعيدا عن سلطة بغداد وتدخل بغداد، وهناك منطقة أخرى تحت سيطرة داعش وسيطرة بعض العشائر السنية في العامرية، في حديثة، في الضلوعية، في العلم، في أماكن أخرى الوسط يعني. وهناك سيطرة للحشد الشيعي الشعبي الشيعي في مناطق الجنوب. وبالتالي الحقيقة اليوم هو العراق مقسم. اليوم نحن نبحث عن إمكانية كيف نوحد العراق من جديد، نبحث عن المشتركات. شيخ خميس، مقسم على الأرض، نعم، ربما بما يسمح به الدستور العراقي الذي وضع، على الأقل نعم. يعني هذه هي النظرية المقابلة لما تقوله، بأنه الدستور العراقي يسمح بالفيدرالية أو نوع من التقسيم الفيدرالي، نعم. ولكن قضية التسليح عادة يجتمع عليها الفيدراليات، بمعنى السياسة الخارجية، سياسة الدفاع، من العدو من الصديق. هذا اتفاق يتجاوز التقسيم الفيدرالي، هذا انفصال تام، انقسام تام، ليس فيدرالي وليس حتى كونفدرالي. نعم. القرار فيه رسالة من أجل الضغط على الحكومة المركزية من أجل تطبيق إصلاحات داخلية. يعني في القرار ثلاث نقاط مهمة. الأولى هو حظ الحكومة العراقية
على إنشاء الحرس الوطني الذي تأخر كل هذه الفترة. أين الحرس الوطني؟ تأخر بسبب هذه الخلافات الداخلية وبسبب الضغط الإيراني من الخوف من وجود مؤسسة عسكرية يشترك فيها جميع العراقيين ويدافعون عن العراق ضد أي تدخل خارجي، ضد أي عنصر أجنبي سواء من الإرهابيين أو من إيران أو من أي جهة أخرى. وبالتالي هذا في القرار الأمريكي هناك ضغط على الحكومة العراقية من أجل الإسراع في إقرار قانون الحرس الوطني، وفي أيضا رسالة أخرى من أجل إشراك. النقطة الثانية هو يجب إشراك الأقليات وإشراك المكونات الأخرى، الأقليات والمكونات بمعنى السنة والكرد والأقليات الأخرى المسيحية والتركمانية والأقليات اليزيدية، الأقلية اليزيدية. وبالتالي وفي نقطة أخرى هي وقف دعم الميليشيات، ميليشيات الحشد الشعبي. إذا لم تطبق هذه النقاط الثلاث سوف تقوم الحكومة أو سوف يقوم هذا القرار بتطبيق بقية الفقرات. إذا لم تطبق الحكومة العراقية فهو في رسالة ضغط على الحكومة العراقية من أجل الإصلاح الداخلي. ففيه ضجة أنا أعتقد أعطية أكبر من حجمه، واللي يخافون على سيادة العراق واللي يخافون على مستقبل العراق وعلى عروبة العراق. ما إيران متدخلة طيلة هذه الفترة، ما إيران تقوم بتسليح الحشد الشيعي والميليشيات الشيعية علنا نهارا جهارا وفي أغلب الأحيان بدون علم الحكومة المركزية. ما إيران تسلح، ما إيران ترسل جنرالاتها ويشاركون في المعارك ويصورون ويقتلون قسم من عندهم. طيب ليش بنعتبر هذا خرق للسيادة العراقية؟ ليش احنا كل هذه الهبة من أجل مشروع قرار؟ نخاف على العراق، على مستقبل العراق، على وحدة العراق. أنا أعتقد أن الإصلاح السياسي المطلوب في العراق هو الذي يمنع تقسيم العراق. نحن نحتاج إلى خليني قبل ما أروح على الإصلاح السياسي. تقول هيدي ضجة مبالغ بها، بمعنى أن هذا موقف وراءه ما وراءه. فسر لي أكثر للمشاهدين، ماذا وراء هذا الموقف؟ إذا كانت مثل ما عم تقول، طيب إذا أنتم خايفين على وحدة العراق ماشي، خلينا نطبق هذا الخوف على سيادة العراق في كل شيء بما فيه تدخل الإيراني اللا منتهي في العراق عسكريا وسياسيا وغيره. إذا كان الهم ليس وحدة العراق ولا سيادته، ما المشكلة لكن ممن عارضوا هذا القرار أو مشروع المشكلة القرار؟ أن إيران تسيطر على كل مفاصل الحياة في العراق، وبالتالي لا تريد على أي قرار يضعف هذه القبضة الإيرانية على البلد. هذا القرار هو فيه ضغط سياسي أكثر ما هو ضغط يعني أمني أو عسكري يغير على الأرض، وبالتالي إيران لا تريد. وكل الذين يعني يتبعون المشروع الإيراني في العراق من سياسيين معروفين ومن قادة ميليشيات هم ضد هذا الأمر. ضد هذا الأمر هو الخوف من أن تضعف القبضة الإيرانية على البلد، وإلا بالتالي يعني دائما احنا نسمع، صار لنا أكثر من 6 أشهر نسمع بقانون الحرس الوطني وكيف تأخر قانون الحرس الوطني لأسباب دستورية ولازم البرلمان يقرر. طيب ما الحشد الشعبي تكون بطريقة غير دستورية وفجأة يخرج قرار بيوم واحد يعطوه الشرعية، يصبغون عليه الشرعية دون اتفاق من مكونات الشعب العراقي جميعا. يعني هناك انقسام في الشارع العراقي بين السنة والشيعة والكرد في مسألة الحشد الوطني. إذا كان هذا الحشد يستطيع العمل والدفاع عن المناطق في جنوب العراق، فالأولى أن نسلح العشائر السنية للدفاع عن نفسها في هذه المناطق، في المناطق السنية. لماذا يأتي أبنائنا من البصرة ومن الناصرية ومن العمارة ويقتلون في مناطقنا؟ لماذا لا نسلح أهل هذه المناطق للدفاع عن أنفسهم؟ طيب نعم. اليوم نحن قبل الحديث تفاصيل جدا مهمة، وأنا بالفعل اليوم أريد أن أفهم منك كل شيء عن الوسط العراقي، طبعا عن كل العراق ولكن عن الوسط، عن العشائر، عن الأنبار شيخ خميس، لأنه اليوم السؤال الكبير حولها، حول مواقفها، حول قدرتها، حول كيف نسلحها ومن نسلح وما الخطر، ما الإيجاب وما السلب، سوف نتحدث عنه. ولكن كل هذا يأتي في استراتيجية كيف نقضي على داعش. نعم. اليوم ما هي خيارات
العراق وخيارات من يعني يدعم القضاء على داعش، تحالف دولي عسكريا وسياسيا، ما هي الخيارات أمامهم للقضاء على داعش؟ نعم. أولا يجب أن نذهب للأسباب التي دعت إلى وجود تنظيمات إرهابية في مناطقنا وفي كل مناطق العراق. ليش هذه التنظيمات وجدت؟ إذا عالجنا هذه الأسباب نستطيع القضاء على كل التنظيمات الإرهابية ونستطيع تحصين البلد من مشاكل قادمة. وأنا تكلمت في الإعلام في 2008 2006 2008 عندما كانت القاعدة تسيطر على نصف العراق وعلى نصف بغداد، عندما صار قرار أمني فقط في مسألة محاربة القاعدة عسكريا دون الذهاب إلى الحل السياسي، إلى حلول سياسية تواكب الحل الأمني، ما الذي نتج؟ طردت القاعدة بمساعدة العشائر السنية في وقتها ما يسمى بالصحوات، ولكن لعدم وجود إصلاح سياسي يطمئن الناس ويجعل الناس تدافع عن الدولة التي يطمئنون لها، ما الذي أنتج؟ أنتج عنا تنظيم إرهابي جديد أشد شراسة، أصبحت القاعدة في نظر بقية العالم معتدلة. وبالتالي اليوم نفس الشيء، إذا ذهبنا إلى الحل الأمني فقط لن يستقر العراق. وإحنا جربنا من 2003 إلى الآن، في خلل في النظام السياسي للعراق، في عدم رضا موجود في الساحة العراقية، في انقسام واضح. أين الأولويات اليوم؟ كيف أبدأ؟ الأولويات تبدأ بالإصلاح السياسي بطمأنة المجتمع السني. ماذا يريد اليوم؟ ماذا يريد السنة من الحكومة المركزية في العراق؟ هناك مطالب رفعها المتظاهرين في ساحات الاعتصام. طيب. وهذه المطالب كلها تصب في بناء دولة عادلة يطمئن إلها الجميع ويستقر فيها الجميع ويتعايش فيها الجميع. المشكلة إذا ما عالج اليوم العالم كله يعترف، العالم أن هناك تهميش واضح للسنة في العراق، واضح، التهميش واضح. طيب. غير مشاركين لا في القرار الأمني ولا في القرار السياسي ولا في القرار العسكري ولا في أي قرار، وبالتالي وجودهم هو وجود شكلي في الحكومة وفي البرلمان، وجود شكلي. نحن اليوم وهناك أيضا مطالب من قبل القوى السنية المشاركة في العملية السياسية، وهذه المطالب ضمن الاتفاق السياسي اللي شكلت بموجب الحكومة. نعم. لم يطبق من هذه المطالب أكثر من يمكن بندين أو 3 بنود، لم تطبق البنود البقية بسبب الضغوطات الهائلة على السيد العبادي من أطراف لا تريد لا للحكومة النجاح ولا تريد لهذه الهيمنة لمجموعة معينة. وأنا لا هنا أريد أن أفرق بين الشيعة وبين التشيع السياسي الموجود. أنا أعتقد اللي موجودين هي فئة تريد المسألة فئوية تريد السيطرة على مقدرات البلد وعلى قرار البلد، وتريد أن تجعل العراق تابعا لدولة إيران بعيدا عن رضا وموافقة العراقيين، وهذا خرق كبير للسيادة. إذا ما عالجنا هذه المطالب العادلة التي يطالب بها أهل المناطق المنتفضة، أهل المحافظات المنتفضة، لن يكون هناك أي أمن. حتى لو جبنا كل طيارات العالم ما راح يصير استقرار، وراح يرجع البلد يخرب، وراح نرجع مقدرات البلد تذهب نحو الأمن والعسكر وبالتالي يقولون لك الجيش العراقي يقضي على داعش إذا كانت عشائر الأنبار لا تريد أن تكون يعني منخرطة في هذه العملية عسكريا. طيب إذا هي لا تسلح والحكومة العراقية لا تسلحها، ما عندها سلاح، وإيران مستمرة في حشد الميليشيات الشيعية التابعة لها، وليس هناك أمل في إصلاح سياسي، طيب كيف تقاتل العشائر السنية في هذه المناطق؟ هل يستطيع الجيش العراقي أن يقضي على داعش؟ الجيش العراقي بني على أسس خاطئة، يعني الجيش العراقي ليس لديه عقيدة عسكرية. نحن نريد جيشا عراقيا قويا. الجيش العراقي هذه مؤسسة يجب على الجميع أن يحترمها والجميع أن يشارك في وجودها كقوة تستطيع أن تضبط الأمن. هل يستطيع أن يقضي على داعش؟ لكن الحقيقة ليست مني. قبل 3 أيام أو 4 أيام في نيويورك تايمز
المدربين الأمريكان اللي دربوا الجيش العراقي يقولون لا أمل بإصلاح هذا الجيش لأسباب عديدة يذكروها، لأنه الرتب غير حقيقية، فساد في كل شيء، في التسليح وفي بالتسليح المراتب والتنصيب والولاءات لأن الجيش احنا دائما نقول منضبط انضباط الجيش، إذا الجندي ما يطيع الضابط ماله. هل يستطيع الحشد الشعبي أن يخلص العراق كامل العراق من داعش؟ هناك مبالغة كبيرة في قوة الحشد الشعبي، واحنا شفنا في تكريت كيف الحشد الشعبي بقى أكثر من شهر يقاتل 200 300 مقاتل حسب ما يقول الإعلام العراقي، ولولا التدخل الأمريكي الطائرات الأمريكية حسمت الموقف، وبالتالي لا يستطيع الحشد الشعبي أن يقاتل في مناطق هي رافضة لوجوده. هذه المناطق هي رافضة لوجود الحشد الشعبي، والأعمال اللي يرتكبها الحشد الشعبي في المناطق اللي تخرج عن سيطرة المسلحين حقيقة أعمال إجرامية وأعمال يندى لها الجبين. هناك انتهاك صارخ لحقوق الإنسان، حرق للبيوت، قطع للرؤوس، يعني بطريقة همجية. هذه جعلت هذه المناطق تخلص من داعش، تعلق بالحشد الشعبي، من داعش تجيب أكثر شراسة وإرهاب. اسمح لي أوقف هون. إذا الجيش العراقي لا يمكنه لأسباب كثيرة، ليس لديه القدرة على القضاء على داعش، إذا كان الحشد الشعبي ليس لديه المقبولية للقضاء على داعش ولا الكفاءة من ناحية ما يجري في بعد للقضاء على داعش في العراق، إذن الكل بحاجة للعشائر السنية، الكل بحاجة للأنبار. هذا الموقف بعد الفاصل لو سمحت. بعد الفاصل مشاهدينا نعود إليكم بصراحة. الآن العشائر تسأل نفسها ليش أنا أدافع مرة أخرى عن الحكومة؟ هل يمكن أن تقاتل العشائر السنية تحت قيادة أمريكية؟ أهلا بكم من جديد مشاهدينا. نتابع هذا الحوار مع السيد خميس خنجر الأمين العام للمشروع العربي في العراق. نتحدث عن دور العشائر المكون السني الأكبر في العراق اليوم في محاربة داعش، ومن ثم ربما بناء الدولة، يعني الدور السياسي، ولكن اليوم أتحدث عن الدور العسكري للإنقاذ. ما هو بصراحة موقف العشائر السنية في الأنبار من داعش؟ المقاومة في العراق في 2003 من حق أي شعب يحتل أن يقاوم، حتى الأمريكان، حتى بوش قال لو بلد احتل لقاومت هذا الاحتلال. طيب. وقاوم المقاومين الأبطال اللي قاوموا من أجل الدفاع عن العراق هو من أجل عودة سيادة العراق واستقرار العراق، وجود حكومة ووجود مؤسسات دولة. لم يكن هناك مطالب للمقاومة في السيطرة على الحكم، لم يكن هناك مطالب للمقاومة في الاستئثار الطائفي. قابلية هذا المكون أن يتحول لأسباب معروفة، يعني ما نضحك لا حلنا على المشاهدين، الجهل والفقر والتجهيل والتقصير. لأن التهميش والقرارات السياسية التي اتخذت فيما بعد الاحتلال جعلت قناعة هذه المناطق أن هناك استهدافا وأن هناك اتفاقا مسبقا على إقصاء أبناء هذه المحافظات من مؤسسات الدولة، وطلعت قوانين بريمر السيئة في مسألة حل الجيش العراقي وحل مؤسسات الدولة، ورأسا وجد عشرات الألوف من الناس بدون رواتب. شعرتم بالخديعة؟ لا نحن لم نخدع. نحن نعتقد أن الآخرين هم من خدعوا، سواء الأمريكان أو من تعامل مع الأمريكان. خدعوا من قبل أمريكا دعمت مجموعات ثبت لها الآن أن هي استخدمت أمريكا من أجل تسليم البلد إلى إيران وليس العكس. إيران خدعت أمريكا في العراق. أنا أعتقد في النهاية في المحصلة الأطراف الغريبة التي تدخلت في العراق هي التي خسرت، وهي التي ستخسر في نهاية المطاف. اليوم الأمريكان
عالجوا موقفهم وانسحبوا من العراق بعد بيكر هاملتون، ووجدوا عقلاء يشخصون وين الخلل ويطلعون. الإيرانيين اليوم تورطوا في العراق ودخلوا في العراق، لكن في النهاية إيران هي التي تخسر أموالها وتخسر قادتها وتخسر سمعتها وتخسر أيضا مبرراتها في مسألة الدفاع عن تكسب الإسلام. نفوذا شيخ خميس. نعم، تكسب نفوذا، تكسب أوراق للتفاوض. أنا في هذه النقطة حقيقة أختلف مع الكثيرين. اليوم كل المعارك هي تحدث في ساحة إيران، سواء في العراق أو في سوريا أو في لبنان. هي في الساحة اللي إيران تعتقد أنه هاي ساحتها وأنه هاي نفوذها. المعارك تحدث إذن في مناطق النفوذ الإيراني. فإذا المعركة هي على إيران وعلى نفوذ إيران، ورفض كبير للنفوذ الإيراني والامتداد الإيراني ولهذه الهجمة الإيرانية على المنطقة. يعني أنا أعتقد هذه المعارك فضحت إيران. إيران كانت طيلة الفترة الماضية حقيقة واستطاعت أن تخدع بعض السياسيين والمثقفين في مسألة الدفاع عن فلسطين وتحرير القدس. قبل يومين البرلمان الإيراني يستدعي قاسم سليماني لمناقشة النفوذ الإيراني والوجود الإيراني في العراق وسوريا ولبنان واليمن والمملكة العربية السعودية والإمارات وتركيا وباكستان. ليس هناك ذكر، ومصر، وليس هناك أي ذكر لا لإسرائيل ولا للقدس اللي يتبجحون بها والدفاع عنها. إذن إيران اليوم في وضع عراها وأظهر حقيقتها في أن هناك مشروع قومي فارسي إيراني من أجل الهيمنة على هذه المنطقة الغنية بثرواتها والغنية حتى في تنوعها. يعني نحن حتى التنوع الطائفي اللي كان موجود كان يعطي قوة. العبث الإيراني في العراق وفي المنطقة هو اللي جعل هذا التنوع يكون يعني عمل عكسي مما كان هو يعطي ثراء لهذه الدول. طب لماذا هذا المكون الآخر ضعيف لهذه الدرجة أمام هذه الهجمة؟ أو يعني إيران لا تخفي تصدير الثورة، يعني تقول أنا أصدر ثورتي بشكل عقائدي أو الآن نراها أكثر جليا بشكل عسكري. لماذا المكون السني ضعيف؟ أعود لسؤالي الأساسي، كم هو قابل لاحتضان التطرف؟ احنا دخلنا في المقاومة وسمونا إرهابيين بعثيين صداميين زرقاويين. دخلنا في عمل سياسي سمونا إرهابيين، وهاي القائمة العراقية كان الإيرانيين يرفضون يسموها القائمة العراقية، القائمة السنية، مع العلم فيها شيعة وسنة وأكراد لا يريدون لأي مشروع وطني أن يكون في العراق، لأنهم يعرفون أي مشروع وطني يعني القضاء على حلم إيران في السيطرة على البلد. وبالتالي اتهمونا ايضا بالارهابيين، انه هاي القائمه تضم ارهابيين وجايين يفلشون يدمرون العمليه السياسيه. دخلنا بمظاهرات سلميه ورفعنا شعارات سلميه وساحات منظمه خارج المدن لا تعطل عمل الوزارات ولا المؤسسات. قالوا هذه المظاهرات ارهابيه وتحتوي ارهابيين، بل وصل جنونهم انه قالوا انه القاعده وداعش هي من يقوم بهذه التظاهرات. هي هذه التنظيمات تؤمن بالتظاهرات؟ هذه التنظيمات عمرها ما تؤمن بالتظاهرات. وصل اتهامهم انه السيارات تفخخ في الساحات اللي مكشوفه وفيها اعلاميين اجانب وعرب ومحليين، فيها كاميرات تفخخ السيارات، يعني العراق كله امن وتفخخ في هذه الساحات الصغيره اللي موجود الشرطه على اطرافها وموجود الحكومه. اتهموا هاي الساحات بالارهاب. اذا السنة وصلوا إلى مرحلة أنهم متهمين من قبل هذه الفئة التي تتحكم في البلد وبمقدرات البلد وتعبث بالبلد وفشلت فشل ذريعا، متهمين في كل الحالات أنهم إرهابيين، سواء دخلوا المقاومة والعمل السياسي أو التظاهرات أو العمل. هذا أدى إلى اليأس وأدى إلى أنه العشائر العربية اللي موجودة واللي قاتلت بال2006 ولولاها كان هناك 150 ألف جندي، وكان جيش سليماني وغير سليماني موجود، ما استطاعوا لو ما العشائر السنية تثور
على الإرهاب الموجود. طيب الآن العشائر تسأل نفسها ليش أنا أدافع مرة أخرى عن الحكومة؟ أنا ضد الإرهاب وضد كل واحد أجنبي جاي البلدي وضد كل الممارسات الإرهابية سواء تصدر من المنظمات الإرهابية أو من الميليشيات الطائفية التي تدرب في إيران. طيب لماذا أقاتل؟ أنا متهم والحكومة تقبل تسلحني وأولادي في السجون ومهمش وغير مشارك في العمل السياسي. لماذا؟ لكي يدخل الجيش وتدخل الميليشيات الطائفية تعبث مثل ما عملت في تكريت. كنا شفنا في تكريت ماذا قامت الميليشيات بعد أنه 30 يوم هنا تجي على القوة، 30 يوم من الحصار والقصف والضرب ما استطاعت الحكومة الجيش الحكومي أو الميليشيات الحشد أن تدخل إلى تكريت لولا تدخل الطائرات الأمريكية. قالوا 300 مقاتل أو 400 مقاتل. القصة أن الحاضنة الشعبية لا زالت رافضة رفضا قاطعا لوجود الميليشيات الطائفية، لوجود الإيراني، وحرق البيوت اللي صار وقتل الناس اللي صار والسرقة. كانت هناك تدخل سيارات من أجل أن تأخذ من البيوت الأغراض كأنه غنائم. هذه كلها جعلت من المناطق هذه، من المناطق السنية ومن العشائر السنية، وعلى فكرة ومن العشائر العربية أيضا الموجودة في جنوب العراق، أنه تتفاجأ بهذا يعني بهذا العمل البربري التي قامت به هذه المجموعات الطارئة الخارجة عن القانون اللي ما مسيطر عليها أحد. أنا أختلف، يقولون تابعة لرئاسة الوزراء أو تابعة، هذه مجموعات تابعة إلى إيران. وزعيم ميليشيا خراسان قبل أسبوع طلع صرح تصريح خطير، قال نحن لا نتبع حتى السيد السيستاني، نحن نتبع الخامنئي، ونحن لا نعترف بالحدود اللي موجودة الجغرافية الموجودة بين العراق وإيران. هذه حدود وضعها الاستعمار، نحن دولة واحدة. وعندما نقول أنه هذا يعني نصرح ضد هذا العمل نتهم بالإرهاب، وإذا ما اتهمونا بالإرهاب أكو عذر يعني جاهز. يعني هو تكلم نفس الكلام اللي بيحكيه داعش، لا يعترف بالحدود طبعا، ولكن بالعكس من إيران إلى العراق، بالضبط، ويسلم بلد الإيران ويسرق بالناس ويقطع الرؤوس ويحرق البيوت. طيب شيخ خميس، تحدثت أنت تحديدا عن المظاهرات وكيف يعني اتهمت بأنها كانت هي داعش بالنتيجة، أو بأنها على الأقل تحركات مسلحة متطرفة. أنت شخصيا متهم بأنك دعمت هذه المظاهرات، بأنك مولتها، بأنك ربما يعني كنت مسؤولا عما وصلت إليه الحال في هذا الوسط. أنا لم أحرض الناس، لكن بسبب هذا الظلم والتهميش والإقصاء كل العالم استنكر ما قام به المالكي من ممارسات طائفية، دمر البلد وسجن آلاف الأبرياء، ذبهم في السجون، قتل، تهديم للبيوت، طرد للمواطنين من هذه المحافظات في موجودين في مولت المظاهرات. أنا أقول أن أهلي في هذه المحافظات ثاروا على هذا الظلم، هم ثاروا. أنا وقفت مع أهلي، هذا واجبي أن أقف مع أهلي في هذه المحافظات ضد الظلم. أنا أشاهد الظلم وأتألم لألمهم. أنا أشوف كيف هذه الممارسات تقضي على حلم الأولاد في وجود مدارس وفي وجود مستشفيات وفي وجود رعاية. أنا أرى كيف يريدون يدمرون مستقبل أبنائنا. أنا أشوف البلد كيف ماشي نحو الهاوية. وبالتالي عندما يثور أهلي في هذه المحافظات واجبي وواجب الجميع أن يقفوا مع أهلنا. أنا وقفت مع أهلي وأتشرف في ذلك أنني وقفت مع أهلي، لكن كانت المظاهرات سلمية وترفع شعارات سلمية راقية، حال أي بلد. مو يقولون احنا بلد ديمقراطي، لو الديمقراطية بس إلهم. وبالتالي من تسبب في كل هذه الفوضى؟ أليس هو المالك اللي دخل بجيشه الفاشل إلى هذه الساحات؟ تواصلت مع المالكي أثناء؟ هل حاول استمالتك؟ المالكي يعني أنا مشكلتي ليست شخصية مع أحد. نعم المالكي أرسل ناس كثر وإحنا نصحنا، يعني إحنا حقيقة. أرسلون كيف؟ ماذا يقولون؟ ما هي الرسالة؟ كان يريد في وقتها أن يجد طريقة للتفاهم،
لكن مشكلة المالكي أنه يوعد ولا يفي. معروف. يتفاهم شو كان يعني انه ترجعوا على بيوتكم يا جماعه، نحن بالضبط، بنقدم واحنا ان شاء الله لكم. نعمل يعني انا دائما اقول في السياسه يعني لا وعود في السياسه. كل وعود اللي صارت طيله 1000 سنه يمكن بس وعد خصوصا مع يعني ما في ثقه، خصوصا مع هذه المجموعه اللي جربناها. يعني المالكي جربناه طيله 8 سنوات، لم يكن انسانا صادقا. والمساله ليست مساله شخصيه. انا اعتقد هذا النظام السياسي حتى عندما تبدل وجي سيد العبادي، في مشكله في النظام السياسي كليته، يحتاج حقيقه الى وقفه بين العقلاء، بين عقلاء كل العراقيين، يعني يجلسوا. يعني احنا صار لنا 12 سنه جربنا كل هذه التجارب. طيب والبلد مو امن، والبلد به مشاكل، والبلد به ثورات، والبلد به ارهاب، والبلد به ميليشيات. طيب هذا ما يجعل العقلاء ان يجلسوا على طاوله مثل ما الامريكان سوت بيكر هاملتون؟ شنو المانع ان يجي العراقيين يقول يابا احنا نريد نجيب اثنين من هاي الطائفه واثنين من هذا المكون واثنين، ونجلس من اجل ان نتفق على رؤيه. نراجع كل ليس هناك مقدس غير الدم العراقي. نحن نريد ان يكون هناك خط احمر امام الدم العراقي وما غيره. خلينا نجلس من اجل ان نناقش كيفيه بناء الدوله العراقيه اللي يعيش الكل في كنفها امنين مستقرين. طيب اسمح لي بس يعني خلص هذا المحور عن مقاتلة العشائر السنية لداعش والتنظيمات الجهادية الإرهابية الأخرى. هل يمكن بصراحة وباختصار لو سمحت، هل يمكن أن تقاتل العشائر السنية تحت قيادة أمريكية؟ العشائر السنية تريد أولا أن يكون هناك رؤية سياسية، تريد للاتفاقات اللي صارت. أعطونا باختصار. نعم. بصراحة نعم. يعني اليوم العشائر السنية تقول أعطونا حقنا السياسي نقف معكم في الميدان. نعم بالضبط، هذا ما تريده العشائر السنية. وأنا أقول أن التنظيمات الإرهابية الموجودة ليس كافيا أن نقضي عليها عسكريا. أنا أقول أن هناك كثر من الناس في هذه المحافظات هو غاضب ويائس من الإصلاح. إذا ما أعطيناه بريق أمل في الإصلاح، إذا ما وجدنا الجو، إذا ما عندنا الثقة بين الحكومة المركزية وبين هذه الحاضنة الشعبية عنها، سوف تنفض الحاضنة نعم. عن كل أجنبي وعن كل شيء طارئ على البلد. طيب اسمح لي أفهم أكثر عن الإصلاح السياسي الذي يعني أنت مصر على أن يكون هو الأساس وهو المنطلق. بعد فاصل مشاهدينا، فاصل نتابع معكم الحوار عن العراق. طب هل كل السنة متفقين على هذا؟ هل هناك اليوم صوت سني واحد في هذه العشائر؟ وهل الشيعة كلهم متفقين؟ هل هذه المحافظات سيقاتلون كل غريب يدخل إلى هذه المحافظات ويعمل بها ما عمل في صلاح الدين وفي جرف الصخر وفي ديالى؟ أهلا بكم من جديد مشاهدينا. شيخ خميس خنجر الأمين العام للمشروع العربي في العراق. غريب اسم المشروع العربي شيخ خميس، في مشروع عربي بالعراق؟ هذا غريب يعني مقارنة هو ضد المشروع الفارسي؟ نعم هيك بنفهم. نعم نحن نقول أن العراق ترك أيام الاحتلال الإيراني، ثم ترك فريسة لإيران، وبالتالي يجب اليوم أدرك الجميع أهمية العراق في أن يكون مصدا أمام أي قوة خارجية تريد العبث في الأمن الداخلي الدول العربية كلها، في أمن استراتيجي. ولكن يقولون لك يعني لا العرب متفقين على مصير العراق، والأخطر وهذا اللي سؤالي لحضرتك أنه حتى السنة في العراق غير متفقين على مصير العراق. يعني اليوم العامري اللي هو مسؤول عن قيادة الحشد الشعبي على ما أعتقد أكبر فصيل يقول لك أنا سوف أدخل الأنبار، لست بحاجة لإذن أحد. أصلا أنا عندي تصريح من 80 من عشائر السنة في الأنبار بدخولي وبأنهم يستقبلون الحشد الشعبي. هذا الكلام أولا غير صحيح على الإطلاق. يبدو أنه هو يعني مدفوع للدخول إلى الأنبار، وأما العشائر السنية إلى الآن رافضة لدخول الحشد الشعبي. إذا دخل الحشد الشعبي إلى الأنبار هل تقاتلون ضده أم ضد داعش؟ هل هذه المحافظات سيقاتلون كل غريب يدخل
إلى هذه المحافظات ويعمل بها ما عمل في صلاح الدين وفي جرف الصخر وفي ديالى. وبالتالي هذه المحافظات وهذه العشائر ستدافع عن نفسها، ستدافع عن أولادها، وستدافع عن ممتلكاتها مهما كانت التضحيات. هيدا تهديد؟ أنا لا نهدد، نحن بالعكس نحن نسعى إلى ردم الهوة بين مكونات الشعب العراقي. نحن بالعكس نريد أن نوقف هذا القتل، لأن كل ولكن أنت تقول اليوم نعتبر الحشد الشعبي غرباء وسنقاتل. نعم، الحشد الشعبي ليس أنا من أقول، لا يعني ممثلا بما تمثله طبعا شيخ خميس واتصالاتك ووجودك. يعني أنا أقول أن الحشد الشعبي هم اللي يقولون أننا، يعني الكثر منهم يقولون أن مرجعيتنا في إيران وأن الخامنئي هو مرجعنا. طيب هل كل السنة متفقين على هذا؟ هل هناك اليوم صوت سني واحد في هذه العشائر؟ وهل الشيعة كلهم متفقين؟ في آراء، في رأي للسيد الصدر مختلف تماما عن رأي الآخرين، وكذلك في الساحة السنية. لكن الغالبية في الساحة السنية، نعم الغالبية في الساحة السنية، سواء من السياسيين أو من شيوخ العشائر والفاعلين في الساحة السنية. كانت هناك اجتماعات في الإعلام. المجموعة السياسية الموجودة في بغداد رفضت رفضا قاطعا دخول الحشد الشعبي، وكذلك العشائر الموجودة في الأنبار وفي الموصل وفي بقية المناطق رفضت رفض قاطع لدخول الحشد الشعبي. أنا أقول أن دخول الحشد في هذه المناطق هو أشبه بحرب أهلية وثارات، وأتمنى على السيد العبادي وعلى الحكومة المركزية أن تمنع هذا العمل، وهي تحاول إلى الآن أن تمنع دخول هذه الميليشيات، وهي من الصعب أن تدخل وتسيطر. يعني احنا شفناها كيف عملت في تكريت وكيف انسحبت. طيب. اليوم الأولى أنا ليش أجيب ابننا، وهذا ابننا في عمارة في البصرة يقاتل في محافظاتنا، ليش ما أسلح ابن المحافظة؟ ليش ما أجيب ابن المحافظة؟ هل تدعو اليوم إلى بناء جيش سني في العراق؟ أنا أدعو إلى بناء جيش عراقي يتواجد فيه السنة بقوة، حالهم حال كل الطوائف الأخرى. هل هناك أي محاولات لتوحيد الصوت السني؟ نعم هناك محاولات، وخلال الشهر القادم سوف يكون هناك لقاء مهم جدا بين الأطراف السنية الفاعلة سواء في العمل السياسي أو خارج العمل السياسي، من الداخلين والمشاركين في العملية السياسية ومن المعارضين للعملية السياسية، ومن قادة الفصائل المقاومة ومن شيوخ العشائر وشيوخ الدين، مراجع الدينية في هذه المحافظات. سوف يكون هناك لقاء مهما في إحدى الدول الأوروبية، وسينتج عنه رسائل طمأنة للجميع. لماذا لقاء في إحدى الدول الأوروبية؟ في باريس على ما أعتقد. نعم، الرأي إلى الآن أن يكون هذا لم يتم، ما توصلتوا به؟ لا توصلنا، إنه يعني عدة خيارات، لكن الأفضل فيها هو أن يعقد هذا المؤتمر في باريس بمشاركة شخصيات من الساحة السنية. لماذا اخترتم يعني الخارج شيخ خميس؟ اخترنا باريس حتى ننطي رسالة. الرسالة الأولى أن باريس لم تشارك في احتلال العراق، وأن باريس ظلت تدعم جميع مكونات الشعب العراقي وعلاقتها طيبة مع الجميع. صحيح. وبالتالي أردنا أن يكون هذا المؤتمر في إحدى الدول الأوروبية حتى لا يتهمون. المشكلة اليوم عندنا قسم من السياسيين وقسم والإعلام الموجود يتهم الفعاليات السنية ويتهم الدول العربية على أي عمل. يعني إيران تتدخل ويخرج مستشار الرئيس الإيراني ويطالب بأن تكون بغداد عاصمة للإمبراطورية. مش يطالب، قال إن بغداد أصبحت العاصمة الجديدة للإمبراطورية الفارسية. يقولون والله تصرف فردي. يدخل قاسم سليماني بدون علم الحكومة المركزية ويقاتل في تكريت وفي ديالى وفي سامراء، ويقولون هذا تصرف فردي. تدخل الميليشيات وتعبث ويقول لك احنا تابعين لإيران ويريد يشيل هذا الحدود كلها، يقول لك هذا تصرف فردي. يحرقون البيوت، مئات البيوت يحرقوها وياخذون الاموال الناس غنائم،
يقول هذا تصرف فردي، شيخ في حين أن العرب نعم. أن العرب فهمت الفكرة. لو قال أي كلمة واحدة قالوا المشكلة كلها أن تدخل العرب والعرب ما متدخلين. طيب هل تعتقد أن داعش أكثر ما يضر السنة؟ نحن نقول أن أي تنظيمات إرهابية دخيلة على العراق، أي مؤسسات خارج سلطة الدولة، هي تؤذي كل مكونات الشعب العراقي وتؤذي مستقبل العراق. هل يمكن التفاوض مع داعش؟ يعني يمكن التفاوض مع إيران على صعوبته، ولكن هل يمكن التفاوض مع داعش؟ أنا أعتقد أن التنظيمات الإرهابية هذه الموجودة في الساحة العراقية، سواء من الميليشيات الطائفية المجرمة أو من التنظيمات الإرهابية، كلها لا تؤمن بالحوار، وبالتالي الإصلاح السياسي وإشراك كل مكونات المجتمع العراقي هو أفضل وسيلة للرد على هذه التنظيمات وطردها من العراق. طب عندي مجموعة من الأسئلة جدا سريعة ولكن مهمة، يعني للأسف ما يجري في العراق كثير وأغلبه ليس جيد. نازحي الأنبار، هل هناك صحيح أن هناك استهداف لسكان مدنيين نزحوا من الأنبار يحاولون اللجوء إلى بغداد العاصمة؟ هذه أحد المصائب صحيح الكبرى الحقيقة والمخزية والمعيبة أن تحدث في أي بلد يحترم نفسه ويحترم شعبه. طيب. نازحين خرجوا بحثا عن الأمن من منطقة في العراق إلى منطقة في العراق، إلى بغداد. بغداد اللي أجدادنا هم من بنوها ومن دافعوا عنها ومن ورثوها، دخلوا آمنين بدون ملابس. نعم. بدون أموال، بدون كل شيء، يريدون بس يدورون الأمن. يوقفوهم على حدود بغداد ويطالبوهم بالكفيل، ويخرج حتى نشوف الفوضى الموجودة. يخرج البرلمان بقرار يمنع هذا القرار، قرار وجود الكفيل. يعني أنت نازح من الأنبار، لازم كفيل من بغداد يكفلك يلا تدخل. يعني ما صايرة بين دول، ما تصير. يعني اليوم دول عندما تصير بها كوارث وتنزح شعوبها إلى هذه الدول تستقبلهم. طيب واللي عم بيصير هو قتل بالنازحين يوميا من قبل الميليشيات. استهداف يعني على الهوية فقط لأنهم من النازحين. طيب الدولة الكردية قادمة؟ أنا أعتقد إذا بقى العراق ضعيف بهذه الدرجة مستقبل العراق كله في خطر. هل الدولة الكردية خطر على العراق؟ أنا لا أقول أن هناك، أنا أتمنى وكل الخيرين أن يبقى العراق موحد، ولكن ضمن نظام يستقر فيه الجميع ويطمئن فيه الجميع. تراها قادمة؟ بفهم منك. إذا بقى العراق نعم أرى أن هناك دول تخرج في هذا. ما هي مسؤولية رجال صدام حسين عن تشكيل داعش، عن تمويل، عن وجودهم خلاله، وما سمعنا عن الدوري عز الدوري وغيره؟ يعني هذه ضجة دائما يستعملوها عندما يفشلون أزلام النظام والبعثيين اتهامات حاضرة. اليوم صار لنا 13 سنة من عمر الاحتلال. المشكلة ليس بوجود أشخاص من هذا النظام أو ذاك النظام، المشكلة هي في الخلل الموجود في بغداد. إذا حلينا هذا الخلل أنا أعتقد كل هذه المشاكل ستحل. يعني الناس اللي موجودين اللي مهمشين واللي مطرودين من وظائفهم وأبنائهم مهددين ومهدد مستقبلهم. احنا عندنا تجربة في كردستان. كردستان عندما رجعوا الأخوة الكرد إلى أقليم كردستان، أول قانون عملوه هو قانون العفو، عفوا عن الجميع حتى الذين عدالة الانتقالية. بالضبط. طيب. هذه عدالة انتقالية. طيب أنا وصلت معك للأخير شيخ خميس. خلينا نتخيل أنه في محكمة عدل تاريخية يقف أمامها كل من كان مسؤول عن ما يجري اليوم في العراق، عن القتل، عن الدمار، عن ضياع ثروات رائعة في العراق، الكبيرة في العراق، عن ضياع مجد العراق. من تضع أمام هذا العدل وأنت القاضي؟ أنا أضع المالكي وكل الطائفيين الذين عبثوا بأمن العراق ومقدراته. لكنني أقول في النهاية، ورغم كل هذه المصاعب ورغم كل هذه الآلام ورغم كل هذه الدماء، أن الشمس ستشرق من جديد على العراق، وسيرجع العراق مستقرا بأبنائه، وسيرجع هناك أمن في العراق
بعد ما يتفق كل المكونات على صيغة جديدة لإدارة هذا البلد، وهذه مو صعبة. اليوم بدينا نقترب من عندها أحسن من أفضل من أي وقت مضى. وبالتالي أنا أعتقد أن الأمل في المستقبل ما نعول عليه هو الوعي اللي صار عند الشعب العراقي أن هؤلاء الفئة اللي تتحكم في العراق هي مو تدافع عن أي طائفة، إنما تدافع عن مصالحها، وتدافع عن فسادها، وتدافع عن إجرامها وقتلها، وتدافع عن انصياعها للأجنبي. نحن سنخرج مجموعة إن شاء الله تدافع عن العراق وعن سيادة العراق وعن مستقبل العراق، عن كل العراقيين. عن كل العراقيين. ماذا تقول للشيعة في العراق؟ نحن نقول للشيعة في العراق أن المشكلة في هذه المحافظات ليست مع الشيعة، المشكلة هي مع التشيع السياسي، مع المجموعة الموجودة في العملية السياسية اللي خطفت المشهد السياسي وأصبحت تحارب أي مجموعة جديدة تخرج إلى المشهد من أجل أن تبقى على فسادها وعلى ظلمها باسم الخوف من المقابر الجماعية والخوف من المكونات الأخرى. تريد أن توجد لها بيئة موجودة، لكن نحن نقول أننا ندافع عن كل أهلنا في كل العراق، ونتألم لكل الآلام اللي تصير في أي مكان من العراق، وإن شاء الله نستشرف في المستقبل بأن يكون الجميع فيه آمنين مستقرين ويعيش بسلام وأمن. شكرا لوجودك معنا خميس خنجر. شكرا لكم مشاهدينا على المتابعة. ألقاكم الأسبوع القادم بصراحة. العراق أزمات أمنية تبحث عن حل، وتحركات سياسية لم تسفر عن نتائج. داعش تضرب بقوة، والحكومة تتصدى دون جدوى، والطائفية هي العنوان الأبرز. أحوال العراق بين السياسة والأمن يناقشها خميس الخنجر، الأمين العام للمشروع العربي في العراق، بصراحة مع زينة يازجي.